فليش هاي الاحداث المؤسفة اللي دنسمع بها هاي الفترة، يعني مع قرب موعد حفلات التخرج؟ ليش هاي اللغاوي الزائدة حبيبي؟ ليش؟ تفتح التليجرام، انت ما طاب اي قناة، بس هو التليجرام تحسه بافرع، بحيث بقية الجامعات من يتعاركون على القاط بالجروبات يوصل يمك الزيج والفشار كله. فتفتح التليجرام تلقى اسود، انا اريد اسود، سده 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 وتعوف خلاص. ليش هاي اللغاوي؟ كانه هي حفلة تخرج تصير مرة واحدة بالعمر، وراح تاخذ صوره تخرج تعلقها جوا ساعه. لو شوف امك شو مخلي هاي مال يا الله يا محمد يا علي، شايف ذني الذهبيات والجوان زرق، هي تحت خليها جوا. تريدون تصبغون، تشيل الصورة تلقى الداير ما دايرها خط اسود. هذا ال sequence دا احكي لك اياه. انا خايف لا فد يوم اسال ممثلنا يا بالوشاح الرباط شنو، والله علاوي لازم تنقر الموازنة. اي ما انت تعرف هاي قبل كانت حفلة، هسه صار مصير شعب هذا، فلازم هسه واصل مجلس النواب بس تنقر. اقول لكم لون الوشاح شنو، لان الموضوع بعد خرج من ايدي نهائيا، بعد ما تعرف. اساسا هاي الازمات كلها اللي دا يصير دا يلهون المرحلة. هاي شبيك؟ والله العظيم انت هي تعاي سمعي، دا يلهوك حتى يمررون الوشاح والحجاب الوردي من تحت العباءه، وانت خلوك شلتين بالفنجر، كان ب1500 صار ب2000 بالنادي يا عيني. طبعا بالبداية راح تطلع اراء بيجي، ليش بنختار ماوي؟ نيلي نيلي، واحد منك ينط النيلي ب1000 درجه ويروح يسكت. هذا له دور ثاني بعدين احكي لك. هو هذا ما مخلي صوره، والاسم مالته مال تليجرام نقطه، مخلي نقطه، ما ينعرف من هو، ما تعرفه من هو، ما اعرف، تحسه مبعوث من غير مرحله، ما ادري من غير قسم، ما تدري، بس هو مهمته يخرب. ترد تدخل له بالخاص ما يرد عليك. هذا مو يشوفكم متفقين على شيء ينط هو، ليش مو اسود؟ والله البيج انت يحلالك، اسمعي عيني اسمعي انت، هذا البيجي كلش حلو عليك، ويروح ينط يختفي. ما تعرفه من هو، ما تعرفه من هو لحد لا ما اعرفه من هو هذا. والله ايش بيك؟ فوت هسه على group التليجرام مالتك راح تلقاه موجود، group الدفعة موجود، لا user لا اسم، او لا الاسم نقطة لان التليجرام يفرض عليك اسم، لا bio لا صوره لا رقم لا user، ماكو ماكو، منو هذا ما تعرفه لحد الان. الممثل نفسه ما يعرف، بس هو يندمج، مو يشوف مشكلة يفوت بالنص. دروح هو يقول لك هذا القاطع معود مسمنك ويختفي هيك فجاة، ما تعرف والله العظيم. لا، تحسهم منظمه، يعني يهجمون بفترة التخرج لولاده النزاعات، ينشطون بفترة التخرج دول حتى يخربون. يعني ها هي شلون الفطريات تموت على اماكن الرطبة زين وتتنشط، ذولا نفس الشيء. هيك تختارين لون تختارون هيك، البنات اختارن شال ماروني، مطلع السمرة انت ابيض من هيك راح يشغلوا لي كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، من العركات طبعا، من الملاطم من الملاطم. وهذا ال group نفسه اللي يتفقون به متجزئ، اكو جوا طالعه يعني خصل معارضة، يعني group معارض للرباط، group معارض للقاط، group معارض للروب. بالاخير وين قبل يوم انا من الصورة، يوم هيجي بليليه الصورة، وحده تتذكر تفتح تليجرام تجي هاي شنو انتم مختارين لون حني؟ انا يسمرني هذا اللون ما اقبل بي، ما اجي يا بابزي، لا لا ما اجي خلاص. طب غادرت المجموعه، يرجعون يضيفوها، يابا بس فهميني انتم تكرهوني وما تبلعوني ومن زمان انا حاسه وتحجون بظهري وما اعرف انا بشنو مضايقتكم، ما ادري يعني. طب غادرت المجموعه، انتهى الموضوع. هاي هذول كلهم بال group هيك كرهوا طلعوا من ورا لون حني. تخيل تخيل هاي الصورة هي صوره التخرج، صورة مرة واحدة بالعمر، حتى إذا درست مرة اللخ مرتين وثلاثة وأربعة فلذة أول صورة تختلف. إضافة إلى الحفلة نفسها، إذا صير 10 حفلات وراها هاي الحفلة تظل مميزة، لأنه حفلة صورة التخرج لأول سنة دراسية جامعية أنت قضيت. فهاي اللغاوي والنزاعات وتأخرون وتزعلون وناس تطلع من ال group، ماكو داعي. انتم كبار ما شاء الله عليكم، سهلوها سهلوها، لانه هي كثرة اراء، بس بالاخير حاولوا تتفقون، وهذا يتنازل، هذا يسمع، هذا ياخذ نصيحة، هذا شوية ينطي مجال، تسهل. فرحوا والله العظيم فرح، يعني واحد يصنع فرحته بيده، فرحوا.